عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 499، ولا زلنا في موضوع الإيجاز، المحكم المتشابه، وفيما يخص الإجازة بالحذف خلال المحكم المتشابه، وهذه الحلقة الثانية في المحكم المتشابه. من السهل أن يكون الإنسان جاهلا، من الصعب أن يكون راسخا في العلم القرآني. هذا يستلزم استعدادا وتأهيلا وموهبة بحثية، وقبل هذا وبعده تستلزم إخلاصا في طلب الهداية من الله سبحانه وتعالى. من أسف أن الذين يعني يبحثون عن العوج في القرآن، يسعون في آيات الله معاجزين، يسهل عليهم أن يتهموا القرآن، وهناك من يتخصص في هذا. وتأتي لي أسئلة كثيرة في هذا الموضوع، يقول أنا تناقشت مع كذا وقال لي طب كذا إلى آخره. ودائما أقول لا تجادل الذي يكذب بآيات الله، لأنه لا فائدة منه. من الموضوعات التي يعني يقع فيها أولئك الهواة، موضوع ليس فقط المحكم المتشابه هم لا يفهمونه، ولكن شيء خاص بالمحكم المتشابه أيضا، وهو أوسع أيضا في يعني مستقل، لكن هو الإيجاز بالحذف. من ضمن البلاغة القرآنية الإيجاز بالحذف. يعني الإيجاز بالحذف يعني حذف الفاعل اكتفاء بالمفعول، حذف الخبر اكتفاء بالمبتدأ، حذف الموصوف يعني اكتفاء بالصفة. لما يقول ربنا سبحانه وتعالى وجنى الجنتين دان، دان يعني قريب، يعني جنى الجنتين شخص قريب، أو اللي هو يعني الولدان المخلدون. فهنا دان ديت صفة، والموصوف اللي هو شخص ده محذوف، وطبعا يكون محذوف للعلم به. وموضوع الإيجاز بالحذف موضوع هائل جدا في القرآن الكريم، وقل ما يعرفه أحد، واحدة لنا فيه أبحاث يعني. المهم، من ضمن موضوع الإيجاز بالحذف والمختص بالمحكم المتشابه قوله سبحانه وتعالى في سورة الإسراء، آية مشهورة: وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. طبعا هذه الآية تنطبق على عصرنا تماما، التدمير الذي يحدث في بلاد المحمديين بسبب المترفين. لكن الذين يسعون في آيات الله معاجزين يقول لك بس ده ربنا بيقول، ده في القرآن بيقول وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها، يعني ربنا أمر مترفين ففسقوا فيها. طب إزاي بقى يدمرها تدمير؟ أصلا هو اللي أمره. أنا كتبت مقالتين في الموضوع ده منشورين في موقع هذا القرآن، لكن هناخد منها هنا في هذه الحلقة دليلا على الإيجاز بالحذف وأيضا المحكم والمتشابه. لأن هنا إيجازا بالحذف، وإذا أردنا أن نهلك قرية، وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها، المحذوف هنا بالعدل، فكانت النتيجة ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. ليه؟ نشرح بقى من خلال الموضوع الإيجاز بالحذف وموضوع المحكم المتشابه. المحكم أن الله سبحانه وتعالى يأمر بالعدل والإحسان، وده ما جاء في الآية 90 من سورة النحل. ربنا سبحانه وتعالى يقول إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. يعني ربنا يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. إذن بالتالي وإذا رد أن نهلك قرية أمرنا مترفيها، أمرنا مترفيها بالإيه؟ بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى ونهيناهم عن الفحشاء والمنكر. إذن هنا بقى هذه الآية هي آية محكمة،
ونفهم من خلالها الآية 16 وإذا أردنا أن نهلك قرية. مش بس كده، الله سبحانه وتعالى يقول في سورة الأعراف في الآية 28-29: وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. ربنا يرد: قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون قل أمر ربي بالقسط. وعندنا في سورة الحديد إن كل الأنبياء أرسل الله سبحانه وتعالى لهم الرسل والكتب ليقوم الناس بالقسط، فإقامة القسط مقصد في يعني إرسال كل الرسالات الإلهية. إذن بقى وإذا أمرنا وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها أن أمرناهم بالقسط، أمرناهم بالعدل، لأن وجودهم ظلم. أنا معنى المترف يعني يعني مترف مثلا زي ما بيحدث في مصر دلوقتي، أقلية قليلة جدا بليونيرات والأغلبية جائعة. إذن بالتالي بقى ده دليل على أن إهلاكا سيحدث. فهنا بقى الآيات المحكمة اللي هي الأعراف 28 والنحل 90، ويعززها أيضا ما جاء في موضوع الإهلاك. يعني ربنا سبحانه وتعالى يقول: وما هلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين. ده الآية الشعراء الآية 208 ربنا لا يهلك قرية إلا إذا بعث لها منذرين. المنذرين دول قد يكونوا أنبياء، والمنذرين قد يكونوا من الشهداء على قومهم الذين يأمرون بالقسط ويدعون إلى القسط ويحذرون من أن يكونوا سببا في إهلاك القوم. وربنا سبحانه وتعالى قال في سورة هود الآية 116 و 117: فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه، المترفين، وكانوا مجرمين وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. إذن بقى هنا إجاز بالحذف: وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها أين أمرناهم بالعدل ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. هذه من الآيات المتشابهة، والآيات التي استشهدنا بها هي آيات محكمة. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.